السلام عليكم يا احلى واغلى متابعين، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير يا وجوه الخير. فيديو جديد ويوم جديد. شكرا لكم بزاف على الحسن المتابعة. هنايا نقول لكم صباح الخير يا احلى واغلى متابعين. هاد اليوم هذا ان شاء الله تشوفوا معايا البيبان كيفاش جاو ان شاء الله يا ربي، وتشوفوا معايا بزاف ديال الحويجات، غير بقاو معايا، ماشي بزاف ديال الحويجات غير شويش. المهم هذا الفيديو ديال نهار الاثنين. نوض في الصباح ديت الدراري المدرسة، اكرم ونور وشروق. هي دي قص جبت الكومير وجاتني الشهوة الحرشه الشعير، مشيت شريتها. هي ديك جيت وجدت الفطور مع وئام. مالك كان داخله في 10، وئام ما عندهم جهوي عطاهم يحفظوا. صافي هنايا وجدت الفطور وغادي نفطر ان شاء الله. في جبت الكومير، الكومير جبته من الفران ما جبتوش من الحانوت. ايه بتعرفوني من الحانوت يكون بارد ومن الفران يعطيوها لك سخون. هي ديك عمرنا اتاي وغادي نفطر ان شاء الله. وغادي نوض، ما ديوش لهاديك الروينه اللي من وراكم، ما تعبيوش عليها، هذيك راها الروينه مرونة، هذيك بلا ما تعبيو على ديك البلاصة، هذيك بلا ما تعبيو عليها. مع كنا صبنا تصبين نهار الحد كيف جمعتو حطيتو تماك، وراكم عارفين ديك الروينه وديك الشي كلشي خليتو تماك محطوط. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غادي نفطر. هنايا نقول لكم مرحبا بكم، اجي تفطروا معاي ونفطر وغادي نرجع معكم ان شاء الله. هنايا اول حاجة صبأت منا، هنايا كان عندي قالب السكر وحطيت درت له يطرد الماء في الليل. المهم في الليل ضروري، هو ماشي بحال سنيده، العسل ديال السكر ماشي العسل السنيده، ضروري السكر خصكم تبيتوه ليلة كاملة في الليل. صافي هنايا كنت بيتو ليلة كاملة، درت له يطرد الماء وبيتو ليلة كاملة. هو عندي في هذا، عندي في ديك يطرد الماء فهذا في الطنجره ديال الكوكوط. هنايا قلت نطيب شوية د العسل مع نشريو العسل، وراكم عارفين العسل دابا ديك القرعة الكبيرة ولا القرعة الصغيرة غالية، وتنصاو العسل. وهاد العسل هذه اللي انصاوبها انا ندير فيها العشوب. درت هنايا الحامض، هنايا طريفين، ودرت هنايا هذا سميتها عليها، عملت هنايا ديال القرفه وصافي. وصوت هنايا كميمسه فيها العشوب، صوت العشوب كاملين، صوت ازير، الزعتر، صوت مشيشرو، مانتا، المهم صوت العشوب، لان ديك العشوب ازير، الزعتر، مانتا، يا ربي ما نكونش نسيتها ودي، المهم ما نكونش نسيتها ودي شي حاجة. صافي كما قلت لكم المتابعين، نتمنى ما نكون ما نسيت شي حاجة، لان ندير فيها انا مانتا، السحتر، ازير، ما درتش فيها اتاي، لا ما اتاي هو اللي ما صوتوش في العسل. صافي وانسد عليها 45 دقيقة. صافي المهم دابا خليت العسل اطيب 45 دقيقة. وهنايا نوريكم البيبان، الصراحة جاو فنين، جاو مزيانين البيبان عجبوني والله العظيم. شو شحال هذه والبيبان مطروحين عندي في السطح، قال لك لي ساين يساي الله سبحانه وتعالى والحمد لله. وهاد السيدة هذه الله يعطيها الخير والله يعطيها منوط في الخطر ديالها والله يخلي لها ما عزيز عليها يا ربي امين. شكرا ليها بزاف، كما فرحتني بهاد البيبان، الله يفرحها الله يفرحها. انشكرها واشكر كل شيء، كل من وقف معاي ومد لي يد المساعدة، الله يرحم له الوالدين، الله يخلي له الصحيحة ديالو. هنايا شوفوا الباب ديال الطواليت، عرفتي شي جات فنه، جات مخيرة وجات مشدودة. هانتوما الكابينه نوريها لكم. المهم الجلاسه ما جاتش مزيانه، المهم حتى ان شاء الله يحيد هاد العيد وعاد نجيب معلم واحد اخر باش يعاود لي القوادس، لان الماء دابا يهود لي الكوزينة، الماء يشرب لي الكوزينة. وبزاف بزاف اللي قلتوا لي انا نحيد الشبكة ديال القادوس ديال السطح، القادوس الشبكة هو الشبكة هو دار عليها السيمه، ما بغاش تحيد لي، ولكن جيبت انا عاوتاني واحد اليد المهراز وهرست ديك الشبكة كاملة، هرستها باش يهبط لي الماء شي شوية يهود لي، ماشي انا ما بغيتش نحيد الشبكة، هو داير عليها السيمه، يعني غير ملبق داكشي عندي ما. المهم روينه ديك القوادس صافي سمحت فيهم، خليهم تارموا للعيد ان شاء الله، وعاد نشوف الحريره ديال القوادس من الكوزينة حتى للسطح. صافي هنايا ضروري جبت واحد 2 كيلو ديال الجير وترى نضرب هاد ديك الرملة، ديك السيمه اللي في الحيط ما بغيتش نخليها. صافي جيرتها وساليت. هنايا شوفوا كيفاش من بعد ما ساليت هنايا جيرت وساليت، ها انتم والله الا الدنيا رجعت غزاله والبيبان جاو فنين والتاسعه ديال السطح تسعت. ديك les fauteuils اللي عطاتني ديك السيدة الله يعطيها الخير حتى هي، والله يعطيها من وات في الخطر ديالها، الله يبعد عليها الضرر يا ربي، امين عليها وعلى الامة الاسلامية كامل، واللي مديد مساعدة كامل. انشكركم بزاف. ها انتم شوفوا البيبان كيفاش جاو فنين مع ضربت الجيره، عاود داكشي كلشي بالجير، ديك وسط الدار كاملة عاودتها بالجير. صافي وسيات السطح مزيان، سياتها هاد البلاصة ديال ما السطح ما كان عندي مسير، غير هي ملي غنجي نسيا نوحل في ديك، نجي نوحل وصافي في ديك الادوس مول العيد ان شاء الله ما نخليهش ان شاء الله، الا كتاب غادي نصاوبو. صافي شوفوا تبارك الله الدنيا كيفاش جات الدنيا مخيرة، جات فنه، والدراري عجبهم الحال وعجبهم الباب الكابينه مشدودة مساكن، كانوا كيدوشوا هيثاك بلا باب، والحمد لله الحمد لله شويش بشويش كما نقولوا حتى يعمر البير. وها انتم الدنيا كيف جات، صراحة الدنيا مزيونه، ما يبقى لي الا البيوت توسخوا لي صراحة بالرمله وديك الشيء، من بعد وعاد نخمل، كنا نخمل غير شويش بشويش. صافي هنايا كنت مطيبه اللوبيا، ها انتم طيبت هاد اللوبيا هادي الصغيرة جابها لي بابا، ايوا طيبتها تجي مزيونه، تجي حسن من هذيك الكبيرة، والله الا تجي حسن منها. صافي هنايا اللوبيا ديالي راه طابت، شوفوا العسل تبارك الله كيف جات، والله ما صوت لا اتاي المتبعين، تشوفوا هاد الحموريه ديال لكم علكم اتاي، ها العشوب غير ازير والزعتر ومنتا ومشيترو وصافي، وهذا صافي هادشي اللي عملت فيها ازير الزعتر مشيشترو مانتا، جمعت كلشي بديك الكميمسه وحطيته والحامض. صافي تشوفوا العسل ديالكم ديك الحامض ولا صافي ولا في اللون قهوي، عاد عرفوا العسل ديالكم طابت. غير تحلوا عليها 45 دقيقة، تحلوا عليها تخليوها تجبروا الحامض ديالكم مازال شي شويش، تخليوها تغلي غير شي شويش على ما يولي الحامض ديالكم في اللون قهوي. صافي طفيو عليها، تعرفوا العسل راها طايبه، وبلا ما تشريو العسل من الزنقة صاوبوها غير في الدار، والله الا تجي محسن من هذيك ديال الطياس اللي نشريهم على برا، والله العظيم تجي حسن، غير جربوها مزيانه والمذاق ديالها ديال العشوب فنه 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 فنه. صافي انا خليتها انا حتى بردت وعاد صوتها في واحد الجبانه. صافي كان هذا هو الفيديو ديالي، وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم المزيونه، والله يخطيكم عليا يا احلى واغلى ناس، وما تنساوناش من اللايكات، والى الفيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.